السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نتحدثوا على مباراة ديال الأولمبيك في المغربي ضد فريق اتحاد العاصمة من دور المجموعات من كأس الكونفدرالية. صراحة أولمبيك في قدم مباراة كبيرة واستحوذ على كاع المباراة. شو ديك المحاولة ديال القائم، صراحة أداء جميل جدا، أداء رائع صراحة. نتمناو تأهل فريق أولمبيكاس، ولما لا تتويج باللقب وهو فريق الوداد المغربيين إن شاء الله. المهم نخليكم مع آراء ديال الصحافة الجزائرية والعربية. شكرا لكم على لي لايك ديالكم، كومنتيرات، شكرا لكم ودعم هذا المحتوى. طيب هو بيرد. كلم زكريا عبوبي، هرد عليه. قال لك تهلا في راسك، تهلا في نارك يعني ان عاوز شاء افهم الله، انا. وان شاء الله يتهلا حتى هو في راسه، يتهلا في روحه، ونتمنى له كل التوفيق. لانه لا انا عاوز صحيح افهم الكلمه، انا عاوز افهم. اظن انه انا عاوز افهم الكلمه اللي قالها لك. قال لك تهلا في راسك، يعني تهلا في روحك. يعني خذ بالك من نفسك كما تقول. خذ بالك من نفسك، بيسلم عليك يعني. ايوه. طيب تعقيبك على ما قاله زكريا عبوبي. خذ بالك من نفسك. لا تعقيب، هو تصريحاته واضحه. يعني اليوم لعب امام فريق عنده الخبره في الكونفدراليه، بطل سابق، فريق بطل سابق، فريق اللي عنده جوده لاعبين جيده، ادى اداء جيد. انا بالنسبه لي اظن المباراه كانت التعادل كان عادل ما بين الفريقين بالاداء اللي قدموا كل فريق، وكان عنده مرحله قويه، فترات صح. قويه وضعيفه. الاثنين يعني كان ممكن يسجلوا في اي وقت، ولهذا اظن ما دام هو قال لك لعبت امام فريق اللي عنده الخبره القادم، وان الفرق الذي نلعب ضدها في خروج المغلوب صحيح، يعني لعب بنفس بدون عقده. ممكن ان نذهب بعيد ممكن، ولكن في اول مشاركه له هي انجاز للفريق، ويؤدي منذ قدومه يؤدي في اداء جيد. لا ننسى ايضا انه عنده 4 مباريات متاخره في الدوري، حتى ولو متاخر في اخر ترتيب وكان يقدر يرجع. مع نعرف زكريا بعقليته بالجرينتا اللي عنده، بالتواصل مع اللاعبين، يسيطر على غرفه الملابس، الطريقه اللي يلعب بها، اظن بهذا الاداء يرجع في المستقبل راح يكون افضل، ترتيبه يكون افضل. طيب اتحاد الجزائر، تقييمك لادائه في مباراه اليوم وفي المشوار حتى الان في البطوله، منذ ان كان مع عبد الحق بن شيخه وفي المباراتين الاخيرتين مع المدرب طبعا الجديد الحاج عدلان؟ تقريبا مع الحاج عدلان ما خسرش ولا مباراه، يعني مشواره جيد، خاصه لعب 3 مباريات، فاز بمباراتين، واحده خارج الديار وتعادل اليوم في المباراه. اظن هو اول شيء متصدر، إضافة لم يخسر أي مباراة في المجموعة. كان ممكن اليوم يفوز في هذه الفرصة، لو تسجلت فرصة أخرى كان عنده فرص. يعني الشوط الثاني كان أفضل على ما أظن بالنسبة للشوط الثاني، بالنسبة على الشوط الأول. الشوط الثالث كانت أكثر فعالية، يعني بدخول بعض اللاعبين منها بنزازة، بودربالة الشاب، اللاعب الشاب، طندين السنغالي، كانت أفضل. الجانب الهجومي كان أفضل، ولكن تنقص دائما اللمسة الأخيرة، تنقص يعني هذه تنقص. حتى بالنسبة له في الدوري الحين يعني عنده الوقت لكي يلعب في الدوري، لكي يسترجع، لأنه صحيح ينقص 4 مباريات متأخرة، لازم يفوز بعض المباريات لكي يلعب يعني على البوديوم. المهمة لن تكون سهلة، ولكن تكون صعبة، ولكن بالأداء اللي قدمه حاج عدلان، هل راح يبقى على حاج عدلان؟ ولا عارف أن في الإدارة هي فيه مشاكل في الإدارة، ولكن نظن هذه المشاكل ما نتمناش تكون سلبيه على الاداء اللاعبين. طب انت مع بقاء الحاج عدلان في اداره الفريق ام البحث عن مدرب جديد؟ هذا سؤال لازم نساله الرئيس النادي. لا وجهه نظرك، لا وجهه نظرك الفنيه رفيق يعني. لا ولما لا يتاح له اعطاء الفرصه، لما لا؟ لما لا؟ ولكن نعرف ان على ما اظن الاتحاد يبحث على مدرب، هو مدرب مؤقت. حاج عدلان ما بين مثل ما قلت لك ابن الفريق، متعدد الوظائف، اشتغل في عده وظائف في الاتحاد. هي اهم شيء الترتيب، يعني المشاكل الاداريه والمشاكل خليها على جنب، والاداء والتركيز على اللاعبين، لانه في مشكل اخر ايضا في الاستقدامات، عباده وعزي، وهذو اللاعبين على ما اظن ليسوا مرشحين ليلعبوا في المنافسه الافريقيه، يلعب الا في الدوري. هذا راح ياثر على اداء الفريق. وتركت تعليلات، صرحت على عليلات غادر الفريق، وتم استخدام مدافعين 2 في محور الدفاع، والمدافعين 2 لم يشاركوا في المنافسه الافريقيه، يعني راح يكون عندك مشكل ايضا من هذا الجانب. تمام. لا نتمنى يعني كل التوفيق للحاج والاتحاد على الاقل، يعني في
في المناسبة وفي المباريات القادمة يكونوا أفضل يعني. تمام. هذه كانت إطلالة مشاهدينا حول هذه المباراة وعن أداء فريق اتحاد العاصمة الجزائري مع المدرب المؤقت الحاج عدلان، الذي نستمع ماذا قال بعد هذه المباراة. مرحبا بكم، ويلتحق بنا مدرب اتحاد الجزائر الحاج عدلان. مرحبا بك. اولا كيف تقيم اداء اللاعبين في هذه المباراه، علما ان الاتحاد ضمن تصدر هذه المجموعه بدون اي هزيمه، وربما اول نادي يحقق العلامه الكامله في دوري المجموعه؟ مساء الخير لك وكل مشاهدين القناه. تحيه خالصه للزميل والاخ رفيق صيفي الله يسمع فينا. نظن باللي احنا كان عندنا هدف هو نقعدوا في المرتبه الاولى، والحمد لله احنا كنا قبل الجوله هذه متاهلين للدور الرابع. اليوم قلنا باللي كاين تحدي نقعدوا بدون انهزام ونقعدوا في المرتبه الاولى. كنا نستناو باللي تكون مباراه صعيبه. على كل حال خصم ما جاش سياحه، ما يخفالكش باللي في مباراه الذهاب فزنا عليهم عندهم في الديار. كنا نستناو باش تكون رد فعل من عندهم. احنا كنا خايفين نوعا ما من استرجاع القوة. ما يخفلكش باللي رحنا درنا رحلة طويلة في السفر كان طويل، ولعبنا 2 مباريات خارج الديار، واحدة في باماكو وواحدة في كوت ديفوار. انا نشكر الولاد اللي داروها. المباراة كانت صعيبة، وكنا نستناو تكون مباراة هكذا مزيرة يعني من الطرفين. كانت تلعب على جزئيات. ما نظن اللي كنا في الموعد الاهم تحقق. احنا الهدف تاعنا قلت لك من قبل نقعدوا في المرتبه الاولى بدون انهزام. نظن بلي هذه اول مره اللي صارت لاتحاد العاصمه. إذن الحاج عدلان طبعا، والتعادل بعد التأهل المناسب طبعا، والتأهل المتميز بعد طبعا أن تولى المسؤولية بعد رحيل المدرب صاحب الخبرات الكبيرة عبد الحق بن شيخة. فطبعا مبروك لاتحاد العاصمة التأهل كأول مجموعة، مبروك أيضا لفريق أولمبيك أسفل الذي يشارك للمرة الأولى ويتأهل مباشرة إلى أيضا الدور القادم. لا يسعني في الختام مشاهدينا إلا أن أشكر ضيوفي الأعزاء نجوم التحليل في قنوات بين سبورتس. رفيق صيفي نشكرك شكرا جزيلا. لك يا أحمد. أيضا ربيع العافية نشكرك شكرا جزيلا. شكرا لكم ربيع ورفيق. إذن مشاهدينا شكرا موصول لكل فريق العمل. دمتم بخير وتصبحون على ألف خير. إلى اللقاء.